السلام عليكم، مرحبا بكم encore une fois في ما شين. اليوم غادي نبريباريو دي دونتس على الامريكان اي ما غاديش نقليوهم باش يجيو شويه خفاف، غادي نديرهم في الفران، غنطيبوهم في الفران. pour هاد لا recette en premier lieu pour la pâte غادي نحتاج 375 غرام ديال لا فارين، 375 غرام ديال الطحين، معلقه كبيره ديال لا لوفور ديال الخميره، بيضه وحده، شويه ديال الملحه، 35 غرام ديال الزبده دو بور، 50 غرام ديال لو سكر ديال السكر، وكاس ديال اتاي عامرته الفوق ديال الحليب، وان ساشي ديال لا فاني. دونك اول حاجه غادي نبداو بها هي انني غادي ناخذ هذا الحليب وغادي ندوبو مع الزبده فوق العافيه. دونك غناخذو بحال هكا، ما غاديش نخليه حتى يغلى ولا تيغلى الحليب، وليني غير تذوب لي الزبده. هنا كيف كتشوفوا ها هي الزبده ديالي دابت كومبليتوم مع الحليب. غادي نزيد عليها هاد الخميره وغنخلط كلشي، وغادي نخليها دو كوتي لمده 10 دقائق تتبرد شي شويه. دونك هنا بعد ما دازت 10 دقائق غادي ناخذ ان بول اللي غادي نخدم فيه لاباط ديالي. غادي نحط طحين، سكر، شويه ديال الملحه، لو ساشي ديال لا فاني، البيضه، وهاد لو ميلونج اللي وجدنا قبيله ديال الزبده، الحليب و لا لوفور. دونك هنايا غادي نخدم هادشي كامل تتولي عندي اون بات اللي غادي نشوفو كي خاصها تخرج لينا من بعد. دونك غادي نخلط بيديا هاد لاباط هادي. دونك هيا لاباط ديالي مورا ما خدمتها خاصها تجينا بحال هكا، بحال هاد الشكل هذا، ما كتجيش فازقه بزاف. دابا غادي ندير ليها البابي سولفوريزي وغادي نخليها تخمر لمده ساعه. نتلاقاو من بعد. دونك هنا مورا ما دازت ساعه ديال المكانه، ها هي كيف كتشوفوا لاباط ديالي خمرات. هنا غادي نايطاليها في لو بلان طرافاي باش نخدمها، باش نكونستيتويو لي دونات ديالنا. هنا لو بلان طرافاي غندير فيه شويه ديال الطحين، انا ما عنديش كبير بزاف، ما عنديش بزاف ليسباس. هنا غناخذ غير نص لاباط باش تقدني في لو بلان طرافاي، ما عنديش كبير بزاف. فوالا غنايطاليها. غادي نحاول ندير اون ايبيسور ديال 1 سنتيمتر، ما خصهاش تكون رقيقه. دونك هنا انا عندي هاد لو سيركل هذا، الا ما عندكمش تقدروا تستعملوا زلافه، وعندي باش ندير لو بوتي ترو اللي كيكون الوسط غلاقه ديال قرعه الماء. دونك هنا غنبدا نكون في مي سيركل. هادو نريكوبيريهم وندير بهم واحد اخرين. وهنا غادي ندير بهذا داك لو ترو اللي كيكون الوسط. هنا هما لي دونات ديالي، غادي نديرهم في ان مول اللي غادي يدخل الفران. مي قبل ما غادي يدخل الفران غادي نخليهم يخمروا واحد الساعه واحده اخرى. دابا غادي نستفهم في لا بلاكيت. دونك هانتوما كي كتشوفوا كملت العجينه ديالي كامله، جابت لي 18 دونات، ولكن انا درتهم شويه صغار، درت وحدين كبار وحدين صغار. هادو درتهم بزلافه كبيره، وهادو درتهم بهاد لو سيركل هذا اللي عندي.
دونك هنا غادي نغطيهم بزيف وغادي نخليهم يخمروا لمده ساعه واحده اخرى. نتلاقاو من بعد ما دازت ساعه. هانتوما كي كتشوفوا مي دوناتس هاهما خمروا. دابا غادي ندهنهم درت هنايا واحد صفر د البيضه وغادي ندهنهم وغادي ندخلهم للفران على درجه حراره 180 درجه بوندون 10 دقائق. دونك هاهما دهناهم كاملين. دابا غادي ندخلوهم للفران بوندون 10 مينوت على 180 درجه. دونك فوالا مورا 10 دقائق هاني خرجت مي دوناتس من الفران. كيجيو بحال هكا، كيجيو طايبين من الفوق ومن التحت وكيجيو فريمون فتيين. دابا غادي نخليهم دو كوتي يبردوا وغادي نصاوبوا. دابا غادي ندوزو لو غلاصاج د الشوكولا. Alors pour le glaçage غادي خصنا 175 غرام ديال شوكولا نوار، 175 غرام. هنايا 200 غرام ديال لا كريم فريش ليجير، هنا 20 غرام ديال الزبده، وهنا معلقه كبيره ديال السكر. اول حاجه غادي ندير هي انني غادي نسخن غادي ندير هاد لا كريم فريش فوق العافيه تتغلى مع هاد الكاس ديال السكر. اون فوا غلات ليا ما كريم فريش غادي ندير نص لا كونتيتي هنايا وغادي نخلط معاها الشوكولا. هنا غادي نخلط بشويه بشويه حتى يذوب ليا هاد الشوكولا. غنزيد لا كريم فريش اللي بقات. دونك فوالا كي كتشوفوا كتولي عندي اون كريم دايره بحال هكا. دابا غادا نزيد الزبده نخلطها مع هاد لو ميلونج هذا باش تعطيني اون بريونس. دونك ها هو لو غلاصاج ديالي واجد. ما بقى عندي حتى شي مورسو ديال الزبده ولا ديال الشوكولات، كلشي دار. دابا غادي ندوزو للمرحله ديال التزيين. انا اختاريت باش نديكوري مي دوناتس بدو سكر لا فيرميسيل دو سكر كولوري، وهنايا خديتها بالشوكولا وخديت شويه ديال الكوكو. نتوما زينوهم باش ما بغيتو، تقدروا ديروا لا بودر داموند، تقدروا ديروا فريمون اللي بغيتو، شوكولا بلون على حساب اللي بغيتو. دونك اول حاجه غادي ندير سي كو جو في ترامبي هاد مي دوناتس هنايا في الشوكولا. غادي ناخذهم بحال هكا، نحاول نترامبيهم حتى النص. فوالا كيجيو بحال هكا. وهنا غادي نكمل لي دوناتس ديالي كاملين جو في لي ترامبي في الشوكولا. عاد من بعد اللي غنزين بلو سكر تنوريكم من بعد كيفاش غادي نزين. دونك هنا هاني ساليت مي دوناتس بالشوكولا. دابا غادي ندوز للتزيين ديال شي وحدين. غنخلي وحدين بالشوكولا وحدين ندير فيهم لا فيرميسيل دو سكر من الفوق هكا. دونك هنا غادي نكمل مي زوط دوناتس تنساليهم كاملين وندوزو للتقديم في الاخر كي غادي يخرج لينا. دونك فوالا لو ريزولطا فينال ديال مي دوناتس كيجيو فريمون بحال هكا، بنانين بزاف وما مجهدينش حيت ما قليناهمش. فوالا نتمنى ان هاد الوصفه تكون عجباتكم وانكم غادي تجربوها عندكم في الدار. وكنقول لكم نتلاقاو في الحلقه الجايه مع نوفيل غوسيت. بسلام عليكم.